هاي سفرة الصبح. هي سيد التربة من هاي الجهة مال شو اسمه من هاي الجهة. 1 2 3. الله، بداية الصيد، استفتاح. حي الله الذيابة. هذا شنو هذا؟ كله زرق مو؟ ها يلا ذيابة ابطال. هذا يسمونه صيد المطحنة. صيد المطحنة. خالي يمك سكينة؟ 1 2 3 4 5 6 7. يلا ابطال. هلا بالخال. شنو هاي؟ طبعا عاش ايدك. كم وحده؟ هنا هم بجيب هنا. طلع ذبوح، طلع ذبوح. الطبانات. كله عدل مو؟ كله عدل بعد ابو. عاش ايدك. بس هو طير بعيد. اليوم ما اعرف شنو خلصناه اليوم، كله طير. هذا هو اليوم. نروح غير مكان ونشوف والله كريم. ايوه عاش. 4. كفو والله كفو. هذا 1. ضربة قاضية هاي. كفو. شوف طير برفع عمي. انا باوع راح انشر، راح انشر، راح اخليه يصير قريب منك على المرز. احمد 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 اتنشر، اتنشر وروح انا ذاك الساتر. استخدمت وياها النمرة 6. هذا نمرة 6، شغل نمرة 6. طير بعيد والله. يا الله هذا رزق اليوم ابو حسين. يا عشيدك كفو. صلى على محمد وال محمد. صليت على نبيك ما شاء الله. طبعا جينا جاي نمشي ابو حسين. إيه. ولقيت ولد هناك، هذاك جاي تشوفه هو موجود. اي ذاك الولد يلش بالعوده. لازم له سحفايه وحاط بيها، وش حاط بيها؟ حاط بيها علاقة وينش بالطير على الكثر مالته. شوف هاي هنا، باوع على صور لي، تعال شوف. ها طير ليش تواجد هنا اكثر شيء؟ هاي القاع زارعينها وخربانه، ما طالع الزرع مالتها، او متاخرين عليها بالسقي والطير ماكلها، فناثرينها من جديد. شوف هاي توهم ناثرينها حنطة، وهذا الطير هنا لاهس بيها وينش بالطير، يريده يروح ما يروح. هاي كلها حنطة. زين هذا صدناه. طبعا اللي جيناهم يقول طايحين عليهم من السما. وهسه ما صدقوا احنا من جينا، ما صدقوا. لو تدرون هو الفلاح على اليمن هو عيشته على القاع، ومن شافونا هيك عندنا ما صدقوا والله، من رميناهن كيفوا كلش. اليوم خلصناها بس حمام، كله فختي وطبان وزرقي، ماكو شيء، ماكو لا طير ماي ولا دراج. والله يساعدكم يا ولد. شيل هاي. ما شاء الله هذا الحطب. كأنك راح تقعد. شلونك صلاح؟ الله يسلمك. قواك الله. قوا حيله. كان يسقي وجهلانه. اي والله تعب. شلون الاجواء هنا الحلوة؟ والله نعمه. طبعا الفلاح دائما مظلوم، خلف الكواليس ما حد يصوره. يبقى 24 ساعة بالموسم يسقي وما حد له. اليوم حتى خطيه لقيته مبلل ناقع وما ابي حيل يجيب له حطبات، وشافنا شاعلين نار واجينا. صور لنا هنا. قواك الله. الله يسلمك. شلونك؟ والله نعم. الله يسلمك. السنة شلون الزرع؟ والله مزن السنة. ايش عجب؟ كله تعب. إيه؟ مطر ماكو قليل. لا شيء. الدولة ما تدعم الفلاح. الدولة تعبانة ان شاء الله كلها كلها. الله يكون بعونكم، الله يكون بعونكم. قواك الله مولانا، ممنون ممنون. سيدنا الغالي. شلونك مولاي سيد مصطفى؟ حياك الله يسلمك، رحم الله والديك حبيبي سيد. الله يحفظك مولانا، الله يسلمك. شرفتونا سيد. الله يحفظك مولاي. الله يخليك. بما انه انت يعني تعتبر انه خبره بالاراضي الزراعية. هي اول بداية هي الفلاحة حلوة. ايه؟ والريف شوية يختلف عن المدينة. خوش. فالفلاحه اول بالسنوات السابقة كانت زينة يعني تجاوب. ايه. واكثر العرب اللي هنا هم على اليمن عايشين على الفلاحة. صحيح. يعني مثلا مو تقول عنده بس بالولايه نقول عايش براتبه بهاي، هنا عايش على الحليل، عايش على شو اسمه، يزرع على رقيه، يزرع على خياره، يزرع على هاي، فعايش عليهن. الاونة الاخيرة هاي الفلاح شبه انقرض. يعني لا دعم من الفلاح، من الدولة، عفوا من الدولة. والنقطة الرئيسية هي شنو؟ المطر. مطر ماكو. مطر ماكو. اي مطر ماكو. هسه انت تشوف حتى تختلف، انت جاي تشوفونها كصياد، تشوف الطير قبل من كان اكو مطر يجي يعني هواي بكثرة، موجود بكثرة. صحيح. فهسه قل، يعني هسه تشوف هسه انا جاي اشوف هنا، انتم من تجون لي جاي قبل كان هواي طير، هسه يعني قليل ما اشوفه هواي. احلى فقره من تكمل السمك وترش عليه الحموضة. هذا دبس الرمان شلون يصير؟ شوفوا شلون هاي صارت السمكة كلها حموضة ودبس الرمان وحامض والملح، شلون ترتيب. هاي تمه بالماعون والسمكة فوق تبين يصير. ايه هنا هاي الترتيبات، هاي الزلاطة. ها ابو حسين. ها معدلة علاوي. مسلعة هاي. معدل. مسلعة مو؟ والله معدل. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا شباب اليوم احنا طالعين للصيداني واحمد وعلاوي، والاخوة اجونا بالصدفة، وهذا العشاء سويناه والله ما حاسبين حسابهم، بس هذا عشاء يكفينا كنا وبعد وزيادة. ليش؟ لان اكو واحد شخص سوى هذا الاكل نفسيته كلش طيبة. الله يسلمك. ابو حسين الذيب. وان شاء الله حمودي قالها بس المساعد حمودي الله يحفظك. عاشت ايدك حمودي. ان شاء الله بعد ما نتعشى ونكمل نسوي هذا الشاي الزين، واكيد نعيد النار او العنجليه هن يسموها. سيد مرتضى الذهب على راسي حبيبي مولاي، واخوي صلاح الله يحفظك. انت اليوم حتى وجهك ما شافوه. انا شوي على الكاميرا كلش. على الكاميرا. هاي الشيخ البدر. وتعذرونا عن التقصير. اليوم صدنا طبعا طير، بس ما حبينا نسوي طير، ننوع شوية. جبنا سمك. صحيح. جبنا سمك وتمن، وهذا خير وبركة نعمه. هذا اللي ما رخصتك سيد. هذا التمن من السمك يسمونه مطبق، ما اعرف يسمونه. لا هو مو يعني مو مطبق، علاوي سواه بزل وحده. المطبق يختلف، يتطبق ويا السمك او يتطبق ويا الطير. انتم عندكم خبره سيد، عندكم خبره تعرفون. والله احنا ان شاء الله مثل ما تقول ابو حسين هو الاختصاص مالتنا. الله يسلمك سيد. زين بالصيد بالطبخ بكل شيء احنا كليتنا نعرف. انتم بس احنا شنو الطبخ لابين على ابو حسين. اي لا احنا نصيد ونطب الطين ونتعب، هو يظل قاعد بالسيارة وارتاح. مرتاح عليه. اي عليه. هجوم على نعمة. يا الله على قولة احمد هجوم على نعمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل اخوان. اللهم صل على محمد وال محمد. سيد مرتضى خلينا خلينا سيد لو مخلي لك هاي. لا خليها انا ما بعيد عليك شوي شوي من هون هون اكو بصله بالحي. لا موجود. طلع. شنو هالحموضه؟ كلش طيب. فد شي خرافي. تعرف قلي بهجرك علي منشار سحابه وبس علي يمطر سحابه سحابه وبس علي يمطر منشار اخذ وانطي وصير ويا. احلى شيء من تقعد الصبح وتشوف هاي الوجوه الحلوة. الله يسلمك. يواك الله ابو حسين. وعوعته بخير. سعد الله صباحك. اخونا حمودي. حياك الله حمودي. اقعد حمودي اقعد. باردة. والله باردة كل شيء باردة. باردة تكسر حتى ما نملة. بس باردة شنو هاي؟ هذا الحطب المعدل. شلون علي الجمال. وهنا شنية؟ هنا المخلمة الزينة. وقور الشاي ابو العبد هذا. والله عم هذا الحطب البارحة نقلنا حطب ما صاير وما ظل من عنده بس ذني. هم نعمة كفانة الليل كليته خير وبركة. شوف المخلمة شلونها معدلة. يا الله اصبح له بصباحك يا كريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. قعدنا هاي الصبح وتريقنا وراح نباشر ان شاء الله نروح للطير السفة الصبح ان شاء الله، ونشوف شنو اللي مكتوب لنا من رزق. يلا اطفر اطفر فر ذيب. حياك الله وقواك. علاوي هذا الطير شنو علاوي؟ هذا طير هسه واحد يباوع عليه يقول هذا شنو هذا؟ لقلق بجع. شوفه عم هذا، شوفه هذا طائر المحوحي جاي تلاحظوه، شوفوه هذا محوحي كلش طيب هذا. شوفوا الحجم مالته ايش كبره علاوي، شوف افتح جناحاته. خاف واحد يقول هذا لقلق، مو لقلق معودين. ترى هذا مو طائر، لا هذا مو لقلق. شوفوا شوف رجليه ايش كبر الرجل، تقريبا بقد الزرقي. عاليات عاليات، ترى نمرتنا ناعمة، راح يرد ينزل. لا عوفن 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 عوفن، هواي طير احمد، لا تتوازى. تعال يا ابو محمد كفو. ذيك بس خليني اتاكد من عندنا قاعد. يلا احمد، يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. هاي سفة الصبح، هذا رزق اليوم. يا الله، هذا اول فحل. الله، الفحل الثاني الخشن، ما شاء الله، شوف الجمال. وذن اثنين بعد. وين رايح؟ الفحل كلها فحله. بعد فحل هنا لبد. هاي نثيه. يلا روح جيبهن، روح جيبهن. ها غير اجيب هاي. هاي سفة الصبح. خالي، هلا بخالي. هلا خالي، شلونك؟ قواك الله. شنو هذا الطير؟ يمك يمك يمك. الصبح والله، هاي سفة الصبح. يا الله المشاهدين، شوف هذا الحذاف كله خشن يا ولد، خشن كله خشن. تعال تعال يا جاي عليه. هذا مسنع يا ايدك ايدك فوق، ايدك فوق. شوف هذا بعد عدل. احسبهن احسبهن لهم، احسبهن. جيدهن ما يحتاج، ما يحتاج. خمسة هن تقريبا. ستة. إيه. شوف اخيس رمية رميتها بحياتي. ضربت هذا البعيعية والبعيجية والزرزور، شو تسموه سموه، والمايه مالته للحزام. هاي وصلت، هاي الوجبة الأولى وهاي الوجبة الثانية. اوه ياه، تعب موت. بعد ما انتهينا من صيد المرحلة الأولى الصبح شوية تعبنا شباب، نسوي الغداء. هاي علاقة مال طير. اي هاي طير وحذاف، وهاي هذا حذاف هاي، وهاي شنو ماليش، وهاي مال طبان، هذا طبان وزرقي، وهذا زرقي، هذا زرقي. خير من الله اليوم الصيد. وبعد نريد ورانا بعد العصر. وهذا شنو اذا راح نطبخن؟ اي هذا احذاف، هاي وحده، اثنين، ثلاثة، أربعة. شو اليوم كله في حله. كله في حله اليوم. كله في حله. أربعة، وهاي خمسة، هاي نثية. هاي حذافة نثية، خمسة. طفت ولا هي طفت. كالعادة تنظيف الطير، ووراها طبخ على هاي النار الحلوة. يا ولد هذا الطير كنا مشحم. كله شحم بالي. ما شاء الله. واحد يقول لك صلخ، غلط الصلخ. هذا من الصلخه هذا كله دين راح يروح. شوف كله بابا كله بالجلد هو باقي. علاوي ذولا اللي يصلخون ذولا عجوزيه. هذا عجوز وكل شيء ما يفتهم. اي يعني ما يعرف. شرحه بالنص.